مع حضراتكم كده في جولة حول العالم ونافذة حول العالم. فاكرين انتوا نافذة حول العالم كنا نتفرج عليه واحنا صغيرين؟ كانت حاجة بديعة جدا. احنا بنحاول نعملها لحضراتكم كده يعني على قد ما بنقدر، ان احنا نجيب لكم اخبار من الحاجات العجيبة اللي بنشوفها في المواقع، بنشوفها في الاخبار من كل دول العالم. وخليني اخد حضراتكم لمفاجآت يوم الفرح. يوم الفرح ده يعني على حسب التسهيل. في ناس يوم فرحها لو بما ان احنا يعني في الشتاء وعايشين ايام ساقعه، فربنا بيسلم بقى. ممكن يبقى يوم زحل ومطر كتير جدا جدا وبرد شديد والارض تبقى مزحلقه والعروسه تعاني طبعا مع فستانها الابيض الطويل المجرجر انها تنتقل من مكان لمكان لمكان، فبتبقى صعبه يعني بتبقى مرهقه جدا. واحيانا في معازيم يقول لك لا الجو برد قوي ورعد وبرد ومطر، لا مش هقدر اروح. يعني بتبقى حاجات حقيقي. والفستان السواريه السخيف اللي بيبقى خفيف مهما كان تقيل وتبقي لابساه وانت متكتكه، وحتى لو القاعه دافئه تخرجي تروحي الحمام تلاقي نفسك نشفتي وعقبال ما يعني بيبقى. لا وفي الصيف اي كمان حاجه الا سواريه. في الشتاء طبعا، شتاء او صيف ما بحبش الفساتين الطويله. لا وفي الصيف كمان احيانا في عرايس كتير بتعاني من فكره ان المكياج ساحر، رطوبه عاليه، الدنيا شمس، والناس كمان اللي بتعمل افراحها في مناطق مفتوحه لو الدنيا برد في مطر بيعانوا، لو الدنيا شمس وحر ورطوبه برضو بيعانوا. يعني مواقف الافراح حقيقي كتير. لكن الناس اللي معايا دول حقيقي يعني مش عارفه هم فكروا كده ازاي. الطبيعة كلها انتفضت يوم فرحهم. يعني مش بس المطر والحر والبرد، لكن حصل حاجة أكبر من كده بكتير بكتير. الناس دي عايزة أقول لحضراتكم إن هم في بركان ابتدى يعبر عن نفسه في يوم فرحه. حاجه جميله قوي، ده جوازه مهربه زي ما حضرتك شايفين كده. ابتدى البركان ده يعبر عن نفسه وابتدى يطلع دخان كثيف جدا. ودي يعني ايه يعني بيبتدي بالدخان ده وبعد شويه ايه تبتدي بقى الحمم تتدفق والحاجات دي، لدرجه انه عايزه اقول لحضراتكم انه الكلام ده في الفلبين. السلطات في المدينه دي اللي هي المفروض هيقام فيها الفرح خلوا الناس كلها تمشي من المدينه. يعني هم قلقانين ومش عارفين البركان ده هينفجر في اي وقت وفي اي لحظه، وهتبقى مشكله وازمه كبيره جدا. في ناس كتير هتفقد حياتها من الحمم اللي بتطلع من البركان. الحمم بتبقى جامده جدا وقويه جدا. فابتدى البركان يطلع الدخان الكثيف ده اللي اكيد خلى الرؤيه صعبه وخلى ريحه الجو صعبه وخلى في قلق ومخاوف يعني وخطر. مش بس صعبه ورفع درجه حراره المكان اكيد لانها بتبقى درجه حرارتها عاليه جدا. وصل عدد سكان المدينه اللي السلطات قررت ان هم يخرجوا بره المدينه لحد ما يشوفوا حكايه البركان دي 24,000 ما عدا مواطن، ما عدا عريسنا وعروستنا اللي قرروا انه مفيش حاجه هتقف ابدا ولا ابدا هتوقف الفرح حتى لو كان بركان وقد ينفجر في اي لحظه. وكملوا الفرح وقرروا ان هم يستمروا عادي جدا. الفرح فرحنا وليلتنا وهنتجوز يعني هنتجوز الليله يا عمده. وعايزه اقول لحضراتكم كمان انه مش بس العريس والعروسه اللي كانوا شجعان، لكن كمان المعازيم كانوا شجعان وكملوا حضور الفرح مع العريس والعروسه بالرغم انه السلطات هو الجميل بقى المعازيم بيحبوهم كده يعني. فرحهم مش عايزينه يبوظ وتمام. المعازيم بقى اللي ضحوا بحياتهم عشان يحضروا فرح، هي دي ودي رساله قويه لكل العرسان. ايوه انه امسكوا نفسكم شويه، لو الدنيا بارده حبتين الدنيا حر. طب انا عندي سؤال الناس كملت مع البركان. طب انا هسالكم سؤال يعني طرحته على نفسي وعايزه اطرحه عليكم. لو احنا مكانهم لا مش لو احنا مكانهم، يعني لو انتوا يوم فرحكم حصل حاجه كده كارثيه زي اللي حصل ده، هتحسوا ايه ناحيه الخطوه؟ يعني هل انتوا من الناس اللي بتحسوا ان ده ساين مثلا او دي علامه في العموم؟ علامه يا مارد؟ لا علامه، ولا بتحسوا انه دي صدفه؟ يعني ما اعرفش، انا ساعات بيختلط عليا الامر. لا انا هحس انها صدفه. انا برضه ومش هربط بينها وبين فرحي وانه بقى ده فل وحش لا طب انا ما بحبش تشاؤم او تفاؤل الوحش في اي حاجه. ده اللي انت عايزه تساليه؟ هو مش موضوع فال وحش، موضوع انا ساعات بحس ان في علامات كده في الحياه بتحصل يعني ساعات بنتجاهلها. وهل بتبقى صح ان احنا نتجاهلها ولا لازم نبص ان يمكن دي علامه مثلا؟ لا انا بعتقد انه مش لازم نبص ابدا، ملهاش اي ارتباط ببعض. يعني ما انا خلي بالك احنا لو ركزنا في كل تفاصيل حياتنا هنربط كل حاجه بحاجه. انا بتكلم على انه انا واخده قرار في حاجه ومطمئنه، قلبي مطمئن للحاجه دي تمام، وحصل حاجه كارثيه قبل ما تحصل الحاجه دي او اثناء وانا بعمل الحاجه دي. اقدار بقى
هل بقى ده يهزني ويحسسني ان دي علامه مثلا ربنا بيبعتها لي على اخر دقيقه، ولا ان دي صدفه عادي ومش لازم اركز معاها؟ لا انا لا طبعا صدفه عادي. بتشغلنا الفكره، بس انت وشطارتك بقى. يعني انا فاكره وانت بتحكي كده افتكرت حاجه. السنه اللي فاتت يمكن شهر 11 اللي فات ده، لا اللي قبله، كنت مسافره، وكنت مسافره لوحدي. يعني خالد سبقني في المكان وانا كنت مسافره لوحدي. ما اعرفش ايه اللي صح ادهم بدري قوي كده، وعيطت عيطت عيطت، ما تسيبينيش يا ماما. فما تسيبينيش يا ماما دي بترن في وداني، عارفه بقى اللي هو ما تسيبينيش ولا يجرى لي حاجه ولا مسافره ولا يجرى لي حاجه ولا ايه، ما تسيبينيش. وعياط هستيري مبالغ فيه، عياط مش هحتفق، اللي هو ايه ده، هو في ايه، وايه اللي بيحصل؟ ما تسيبينيش ما تسيبينيش ما تسيبينيش. ليه هتسيبيني؟ كلكم هتسيبوني. لا اله الا الله لا اله الا الله، دي علامه ولا ايه؟ وخالد سابقني وانا مسافره لوحدي، كنتش لاقيه طياره، وفين على ما لقيت وانا مصممه اسافر، وادم بيقول لي ما تسافريش يا ماما، هتسيبوني كلكم لوحدي. مين يصحيني الصبح؟ مين هيفطرني؟ كده بقى كلام اللي هو ايه؟ ما انت ابنك اصلا ده دراما، شخصيه دراميه. ايوه بس لما يتقال لك الصبح الساعه 6 ليه؟ انت رايحه تركبي طياره. فانا قلت لا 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 دي علامه، وابتديت اقرر اني مش هنزل. بعد شويه قلت ايه ده؟ الهبل اللي انا فيه ده، قومي انزلي. يعني اللي هو ايه، لازم تقرري، لازم تقرري انك تنهي المشهد، لانك لو طوعتي نفسك في كل التفاصيل دي مفيش حاجه هتتحرك من مكانها. مش هتنزلي لا من انا البيت. انا عندي بعض الوساوس اللي من النوع ده. لا وكانت انا سفريه قلت أنا موفقه اي حاجه كنت هزعل قوي لو ما كنتش رحت. يعني شفتي كنت ندمتي. بصي اي حاجه في الدنيا، انا بقول لك حتى مش بس الاختيار انك تحتاري، الاستخاره دي انا ماشيه بيها على طول. اسبوع حاجة حلوة استخاره، حاجة حلوة طبعا. اركز اعمل طبعا. ايه، اسافر ما اسافرش، انزل اقعد ما اجيش، كله. طب مين انا ولا عندك مين؟ انت مفاجاه بمناسبه انا البرد حضرتك الجميل ده. انا بص يا ستي، طبعا جايه عليا يعني بيقول لك دي جايبها لي انا بالذات، يعني انا بتاعت البرد. عايزه اقول لك طبعا الناس كلها بتبرد وبتروح اماكن فيها برد، وبتبقى فيه سقعه جامده جدا، واي حد بيهرب يعني ما يلاقي مكان فيه برد طبعا واثناء الشتاء الجامد طبعا هيقولوا اروحوا ليه؟ انا بهرب يعني جوه الدفايه شخصيا عادي. انا ما بحبش دفايات. يا جماعه انا عايزه اقول حاجه بس، هدي جايبه الدفايه بتاعتها معاها وحطاها في الاوضه. يعني الاوضه بتاعتها كده حاجه يعني حندوقه خالص، ده ما سويت تستحملش. طبعا. سويت احنا هنضحك على بعض، تنامي على الكنبه بس. فلقيتها مشغله الدفايه حبيبه ايوه قلبي، ما قبل ما شاء ادخل الله. الصبح لازم الدفايه تبقى شغاله. والله تحت انا رجلي ما خدتش بالي. وتحت خدت بالي. رجلي هنا في المنطقه دي لازقة فيها حيث ان لازقة. الدوره أنا الدمويه دفي. بتبقى ضعيفه.